السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة لعلاج الكحة إن شاء الله. هذه الوصفة هذه تقليدية وبسيطة كنستعملوها في المنزل ديالنا، لهذا بغيت نشاركها معكم. يعني هذه الوصفة هذه يعني في 3 أيام كتخلصي نهائيا المشكل ديال الكحة. هاد الوصفه كيستعملوها كبار وصغار، فجد جد رائعه. كتحل هذا المشكل ديال الكحه في هذا البرد هذا، والوصفه جد طبيعيه وبمكون واحد فقط. غادي نعطيكم الطريقه. قبل ما نبدا كنقول لكم ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كنشكر الناس الجدد اللي تحكوا في القناه، كنتمنى القناه ديالنا تنال الاعجاب ديالكم. كنشكركم دائما على التشجيعات ديالكم. وغادي نبداو الوصفه على بركه الله. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الوصفه، يعني فيها كما قلت لكم في الاول هي غير مكون واحد فقط. اللي هو غادي ناخذ واحد الملعقه ديال الحلبه، تكون ملعقه صغيره، تكون مملوءه مزيان بالحلبه. غادي نغسلوا الحلبه وغادي نديروها في كاس ديال الماء كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. غنديروا عليها ماء مغلي يعني ساخن، ماء ساخن جدا، وغادي نخليوها تطلق في داك الماء حتى تدفى. ملي غادي تدفى لينا غادي نشربوا هذاك الماء، ولا قدرتي تاكل شويه من هذه الحلبه تمضغها حتى هي مزيانه. ما قدرتيش تشرب غير الماء فقط، تكتفي غير الماء فقط، فغادي تشوف نهار اليوم الاول باذن الله غادي تنعس مرتاح. ما غاديش تقدروا تنعسي مرتاحه، ما غاديش تقدري انك ما غتقدروش انكم يعني تكحوا في الليل النهار الاول. ومن بعد 3 ايام متتابعه نشربوها كاس في الصباح وكاس بالمساء في الليل. هكذا غادي نقدروا نتخلصوا من المشكل ديال الكحه ان شاء الله. غادي يعني تخلصوا من المشكل ديال الكحه في 3 ايام باذن الله، يعني لانك تشرب 3 ايام متتابعه. كما قلت لكم هذه الوصفه كتشرب يعني في واحد كاس في الصباح وكاس بالليل، وكذلك كتشرب بالنسبه للصغار والكبار. الوصفه جد سهله بالنسبه للناس اللي كيخافوا من الرائحه. غادي ياخذوا معاها التمر ما كيخليش الرائحه، ومنين نشربوا ناكلوا موراها واحد التمره ما غتخليش لنا الرائحه تخرج. وكنظن بلي الاهم هو العلاج وليس الرائحه، لان الرائحه كتمشي بالماء والصابون، والماء موجود في اي منزل في اي بيت. فلهذا انا كنصحكم انكم تجربوا هذه الوصفه هذه اللي رائعه جدا. هو غير الماء ديالها كافي انه يعالج لكم الكحه. فلهذا الاطفال الصغار ما غاديش تحتاجوا ما غاديش تلقاو مشكل معاهم، لانها تعطيهم غير الماء يشربوه، وكذلك الكبار يشربوا غير الماء الا ما بغاوش ياكلوا الحلبه. فهاد الوصفه جد رائعه وكتعالج الكحه 100% وما كتعاودش ترجع مره اخرى. فكنتمنى لكم يعني التوفيق، ونتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر، لانه وصفه كتستحق التجربه وكتستحق لانه هو علاج. هذه الحلبه كنعرفوا انها عندها بزاف ديال المنافع، انها كما كنقولوا انها كتوزن بالذهب. لان علاج يعني علاج يعني مضمون. هذه الحلبه زوينه بزاف. كنتمنى انكم ما تحيدوهاش من الحياه ديالكم. ما تقولوش ان الرائحه من الرائحه، لان الرائحه كما قلت لكم موجود الماء والصابون. حنا ماشي كنسقيو الماء ولا كنجيبوه، راه موجود الماء في الدوش ديالنا. فلهذا كننصحكم بالحلبه، لان كتصفي الذات من جميع السموم اللي كتكون فيها. فلهذا كنصحكم بهذا المكون هذا. وكما قلت لكم الوصفه ديال اليوم هي كتعالج الكحه للابد، كتعالجها يعني ملي كتشربيها ما كتبقاش فيك الكحه فهذيك 3 ايام كلها. كنتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. وسمحوا لي على هذا الصوت لانني كنصور في المطبخ وهي الصوت ديال الكوكوط، سمحوا لي بزاف. ولكن هادشي اللي عطا الله اليوم، لان كاينين الدار عامره، كاينين الضياف. فلهذا صورت هنايا. كنتمنى لكم التوفيق وشكرا لكم دائما على التشجيعات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده. ما تنسوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، كذلك بالضغط على الجرس يعني تفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. هذه هي اهم حاجه باش انكم توصلوا بالجديد، هو انكم تفعلوا الجرس. والى اللقاء، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله ووصفات جديده ان شاء الله جايين.
ومفيدة كذلك. وشكرا لكم مرة أخرى وإلى اللقاء.